هذه حياتنا، والله الذي لا اله غيره لقد اسفت كل الاسف وحزنت الحزن كله وانا اطالع صحف هذا الاسبوع. ماذا راينا؟ راينا مسبحة قام بها بعث العراق الحاكم. مطار القاهرة استقبل في الشهرين الماضيين 565 صندوقا خشبيا مليئة بجثث الموتى من العمال والفلاحين المصريين الذين يعملون في بلاد العراق. 565 جثة، 565 انسانا ماتوا في العراق، خرجوا من مصر سعيا وراء لقمة العيش فقتلهم بعث العراق لخلاف بين حكومة العراق ومصر. قتلوا الابرياء الذين خرجوا من ديارهم يلتمسون لقمة العيش هناك، عادوا في صناديق مغلقة بعدما تغيرت روائح الجثث واصبحت لا تطاق، وعادوا الى اولادهم البائسين والى زوجاتهم الارامل. واختلفت الاسباب، فالجثث عندما عادت وفتحت الصناديق وجدوا التقارير الطبية العراقية قد اختلفت، فميت كتب على جثته مات متأثرا بسبب سخونة مفاجئة، واخر وجد على جثته مات متأثرا بجراح دامية تسممت، واخر مكتوب على جثته مات تحت الانقاض. واخذت الحكومة المصرية تستطلع اسباب هذه المأساة المفجعة التي لم تحدث في الحروب الطاحنة. ما سبب موت هذه المئات؟ وقالت حكومة العراق الغاشمة انهم ماتوا بسبب درجة الحر الشديدة، وقلنا لهم ان المصريين عملوا في اصعب الاجواء حرة، انهم يعملون في مناطق الخليج ودرجة الحرارة هناك قد تصل الى 50 او تزيد على 50 درجة، وعملوا في مناطق السعودية وعملوا في مناطق الكويت. لماذا لم يموتوا الا في حر العراق؟ ولكن دون جدوى لم نسمع جوابا. والامر الذي يؤسفني، هل هان علينا الهوان ولم نجد في بلادنا لقمة العيش؟ 1,000,000 مصري يعملون في العراق. هل ضاقت ارض مصر على ابنائها؟ هل ضاقت ارض مصر على اهلها؟ الم يجد هؤلاء ارضا يصلحونها في ارض مصر البوار؟ الم يجدوا ارضا يزرعونها؟ الم يجدوا مصانع يعملون بها؟ أنفتح البلاد لليهود ونخرج أبنائها يموتون تحت أوامر العراق وبعث العراق؟ يا معشر السادة، لقد أصبح أرخص إنسان على وجه الأرض هو الإنسان المصري. الإنسان المصري المشتت
هناك في الخليج، وهناك في السعودية، وهناك في الكويت، وهناك عند مجنون ليبيا، وهناك عند سفاح العراق، صدام حسين. اسأل الله ان يسلط عليهم سيف انتقامه بسبب هذه المآتم. هل ضاقت ارض مصر بابنائها؟ مآتم في كل بيت، محازن في كل بيت، من اسوان الى الاسكندرية، صناديق مغلقة توزع على اليتامى والارامل، صناديق مغلقة ارسلها البعث. وويل لحزب البعث يوم البعث، ويل لحزب البعث يوم البعث. حزب البعث رأسه المفكر رجل صليبي ملعون يسمى مشيل عفلة. هذا المشيل الغادر الصليبي هو الذي يخطط لحزب البعث، وكان يعمل مدرسا للتاريخ في سوريا، وكان اذا اراد ان يدرس غزوات الرسول صلى الله عليه وسلم لتلاميذ الشام قال لهم ان محمدا كان على رأس عصابة لقطع الطريق، وكان يشوه صور الرسول ويشوه تاريخ الاسلام. اذا اردنا ان نخرج من ازماتنا ومن بلاينا وغلاينا وعنائنا فلنفتح ابواب العمل والاصلاح لاولادنا. ان مصر ليست فقيرة، ان مصر غنية كل الغنى، ولكنها فقيرة بظلمها وسوء توزيعها. ان عمر بن الخطاب رضي الله عنه في عام المجاعة سنة 18 هجرية، لما اشتد الكرب بالمسلمين في المدينة ولم تمطر السماء واحترقت الارض بزرعها، والله الذي لا اله غيره انني اقول ان المجاعة لم يعاني منها الشعب في المدينة، انما الذي عانى من المجاعة بيت واحد، رجل واحد في بيت واحد. الرجل هو عمر والبيت هو بيت عمر. حرم عمر على نفسه اكل اللحم وكان ياكل الزيت، وكان بطنه يحدث صوتا من الزيت، فكان يقول لبطنه صوتي او لا تصوتي لن تذوق اللحم حتى يشبع اطفال المسلمين. المجاعة ايام عمر في عام 18 من الهجرة لم تكن مجاعة شعب، لم تكن مجاعة اهل المدينة، انما كانت مجاعة عمر وبيت عمر. عمر الذي اصفر وجهه من اكل الزيت، وحدث ذات يوم ان ذبحوا بعيرا ليطعموا به الناس، فجاء الطاهي او الطباخ ببعض اطايبها، جاء بقطعة من الكبد وقطعة من القلب وقطعة من الكليتين،
ثم بعد ذلك شواها وقدمها لأمير المؤمنين ليأكلها. فنظر عمر إلى الطعام، كبد وقلب وكلى. قال للطاهي: لمن هذا الطعام؟ قال: لك أنت يا أمير المؤمنين. قال: لي أنا؟ قال: نعم. قال: خسئت وسكلتك أمك. ارفع هذا الطعام إلى فقراء المسلمين وجئني ببعض قطرات من الزيت وبعض حصاد من الملح. قالوا: يا أمير المؤمنين نخشى عليك من عدم أكلك اللحم أن تضعف وتنام. فقال عمر: بئس الوالي أنا، بئس الوالي أنا إذا أكلت أطايبها وتركت أطفال المسلمين جوعا. ماذا أقول لربي يوم القيامة إذا قال لي: أذهبتم طيباتكم في حياتكم الدنيا واستمتعتم بها؟ أتدرون ماذا كان جزاء عمر؟ رآه عثمان بن عفان بعد موته في المنام، فقال عثمان لعمر بعد موته: يا أمير المؤمنين، ماذا قال لك الملكان في قبرك؟ فقال له عمر: يا عثمان، لما دفنتموني وأقعدني الملكان للسؤال، عندما وقعت عيناي عليهم